السلام عليكم الخوت المشاهدين، حياكم الله الخوت المغاربة اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم اللهم بارك عندنا خمسة النعجات، اللهم بارك، اخروف الله يبارك، غيمشيو ان شاء الله غنصيفطوهم الناظور ان شاء الله باذن الله. اللهم بارك، الله يبارك، ما كاين المليح الثنية هذه، اللهم بارك، اللهم بارك. هادو الثمن مولاهم قال ما تقولش الثمن، ما نقولوش الثمن الخوت، نقشوا معنا عينيكم. السردين الحر d'origine، اللهم بارك، الله يبارك، تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. خمسة النعجات القرقاع تبارك الله، اخروف اللهم بارك، بارك الله بارك الله، مليح. لا تسمع محمد، سير من الله محمد، اش كاين اسم محمد؟ اللهم بارك، الله يبارك في هذا الخير، الله يبارك المولاهم ان شاء الله، الله يبارك المولاهم ان شاء الله يا رب، الله يبارك المولاهم يا رب، بارك الله. تحية الناس الناظور. جمال جمال الخروف راه باقي تبارك الله، راه باقي يدير حولي ممتاز ان شاء الله. وقوا شاوي اعمل لي، وقوا شاوي اعمل لي يا رب، قوا شاوي اعمل لي، يلا طلع هذيك، طلع هذيك، حيد عارفين الكوري، حيد الله يسر.